انا نقول لك واش يحبوا الرجال، اديوها من عندي نيش. انا هذيك تاع انا نحشم وانا ومكريسبيا، تقول planche، تقول له ياخذ في ميت باردة هاك، تقول له ياخذ في cadavre. راجل واش يحب؟ انا اعطيها لك من الاخر، وما تقولي ليش انا ما حقوق المراة، حقوق المراة، لا نمي لا زطشي لا قاعي لا ترمتي. الراجل يحب femme de ménage، cuisinière، وفي الفراش تنسيه. كنت تكوني en pleine action تقولي له شكون امك، يقول لك انت يما. هذه هي، ما يحبوش هذوك الرخويات، الزواحف، بيت الزواحف، رخويات هاك، تقول بوجغلولو تمشي وتطلق في لعابنا. يحبوا القحاب، يحبوا الشيطات. قسما بالله ديري الراجل كيما هكا مرة في الأسبوع، مرة في الأسبوع، الأسبوع كامل عطيها له نقصان الكوستو. أما الليلة قولي له كي نوض الصباح، قولي له الليلة ليلتك، اليوم نحي لك أمك، وتشوفي لي يزيد يشوف هاك ولا هاك، يولي يستنى في هذاك النهار بفارغ الصبر. جيت توري لي انا.